صباح النور عليكم عميراتي، وصباح الورد والياسمين، ومرحبا بكم جديد في vlog جديد، روتين جديد تاع نهار اليوم. Donc la routine تاع اليوم راح ندخلوا للكوزينه ensemble، واليوم عندي شوية تدبيرات لكم نتوما. راح نحطوا طاولة اقتصادية 100% وتدبيرات. Donc راح نبداو باول حاجة بيبيشاتي. هنا c'est bon، كنت ستفت صوالحي تاع البارح كما راكم تشوفوا، هادو كنت غاسلتهم البارح. وعلى بالكم كنت حاسبه باللي البسبوسه ها بقيت لي ساعه، شوفوا تشوكيت، كملناهم كاع في الليل، قعدنا غير زيد وحده زيدني وحده كملت. هنايا كنت ناصبه الشوربة تاعي، بغيت اليوم ندير الشوربة تجي حمراء توحشناها. هنا راح نشارك، وهنا بيبيشاتي راح نشارك معاكم واحد الامور طلبتوهم مني، هكا راح نتقربوا اكثر. Donc اول حاجة واش وريتكم الكركاز، يعني morceau غي صغير، لانه انا الشوربة والحريره دائما نصبها بالكركاز. صاي فهمتوني؟ خاطر كاين اللي بحرت لهم تلفوا ما عرفوش كيفاه بيبيشا خبرينا، راح نوريكم بالتفاصيل وجايبت لكم تدبيره شابه. هنايا راني موخره فطور تاع بيبيشتي، وراكم تشوفوني راني نصفي في الكسكاس. علاه صفيت في الكسكاس؟ دائما كي نبغي الخليط تاعي يجيني خفيف نصفيه في الكسكاس. ونصف الكمية اللي راكم تشوفوا فيها هذه كاع عمرتها ودسيتها في ال congélateur. البنات عادي تدسوها، قلت لكم بيبيشاتي تدسوها عادي. انا خطرت نخدم كمية كبيرة وندسها، علاه راه جايتني القراية تاني في رمضان، donc obligé عليا نستحفظ على واحد الصوالح هكا نخففهم على روحي. هنا راني نوري فيكم الربله اللي كانت كاينه الحقيقة بعد الكواليس، هذه هي من مورا المشاهد اللي تشوفوهم تاع les youtubeuses، ما غير الله يقدرنا وصاي. وهنايا هذاك ال morceau تاع اللحم اللي شفتوني وخرته مع الحمص، راني فتته وضفته للخليط تاعي، يعني لل bouillon تاعي تاع الشوربة. وهنايا واش راح نديرو؟ راح نفوتو للمحمر. Donc c'est bon، الشوربة بقيت لها غير دقيقة تاليه ونحط لها ونغليها ونزيد لها les épices. هذا مكان المحمر تاعي هو المحمر بالحمص. واش درت فيه؟ درت فيه كما راكم تشوفوا cuisses، راح نقليه مع البصله ونضيف لها الحمص ونضيف لها عود قرفه باش يبننها لي، وشوية فلفل اسود اللي هو الحرور مع شوية ملح. هذا مكان. واش راح نديرو في الطاجين تاعنا تاع اليوم؟ عندي لكم وصفه سهلة وبسيطة. Donc واش هي؟ قضبت كمية تاع البطاطا فيتها وراح نضيف لها الحرور، الملح والكمون. هذا مكان. Donc هذا راح نديرو طاجين الخوخ اليوم، ديروها بالبطاطا، يعني راح نسكرفجها bien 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 comme il faut ونعاود نرجع لكم. هنا كما راكم تشوفوا راني سكرفجتها bien وزدت لها فتيته نتاع الزعفران. واش الدور تاع الزعفران؟ يعني باش تجيني باللي صح la couleur تجي صفرا هكا نقربوا للخوخ اكثر. Donc هنايا واش راح نوخر هذه على جهة. ها هي غادي نوريكم التدبيره الثانية هذه تاع البطاطا. C'est bon، décidé ت باش نوخرها على جهة. وهنايا شاوا هذا بيبيشا. Donc راح نحط لكم la photo في الجنب، غادي نحطها لكم دوكا راني نخدم في المونتاج ونخبركم. Donc بيبيشاتي شوفوا، donc التدبيره هذه هي تدبيره الارز. راكم تشوفوا الفوتو اللي حطيتها لكم، هذيك الطاولة نتاع البارح بقات لي الكمية تاع روز قاعدة كيما راها بنين وكاع. Donc فتت لها اللحم والروز باللحم ميكسيته وحطيته. Donc واش راح ندير؟ عندي دروك تقريبا نفس المراحل غادي يفوتوا على الروز اللي طحنته باللحم وعلى البطاطا. اول حاجة واش راح ندير؟ راح نحشي الارز اللي مفتت بالبطاطا، عفوا مفتت بالدجاج وميكسيته bien. راح نوريكم كيفاش ديروه كتدبيره وما يبانش كاع، ما يتحلبولكم هو، ما يعرفوش هو، والبنه ما نقولكمش. Donc واش راح ندير؟ راح ندي الروز تاعي، ما راح ندير له لا ملح لا حرور لا والو، parce que déjà البارح كنت معطراته. Donc غير طحنته وزدت له شوية دجاج وزدت طحنته bien. راح نعمره بالفرماج، نتوما عمروه بالحشو اللي بغيتو. بصح من الاحسن الارز يتناسب مع الفرماج. دي بالنسبة للناس اللي طلبوا مني طاولات اقتصادية، راح نفوته في الفرينة. انا شوفوا كي راكم تشوفوني، جبت plat حطيت فيه الفرينة في جهة و la chapelure في جهة، هكاك ما نبقاش تخدم خدمة مرغدنا، ماشي 66 طبسي. donc تاني plan de travail يلعب دور في التصوير. donc راح نوريكم كل شيء. راني خدمت معكم زوج حبات، وهنايا كملت معكم الحبة التالية. انا بقات لي غير شوية تاع روز، ولكن بغيت نشارك معاكم هذه التدبيره. تقدروا ديروها كمقبلات في بلاصة البوراك، في بلاصة حاجة تجيب بنتها شابه. راح نشارك معاكم حتى الشكل تاعها في الطاولة كيفاش يكون. راح نفوتها في صفار البيض. انا هنا درت حبه بيض كاملة، ونعاود نفوتها في la chapelure ونحطها هنا. راني نوريكم، قطعت لي هذيك الروز الفتيته، قطع لي هذه الكمية، فما بالك نتوما يكون عندكم كمية تاع روز زعما الله يبارك عليها. وانا ما ضفت حتى حاجة، لا عطور لا والو، كيما راه فوته. وانا تعمدت باش ندير ال sachet كيما هكا باش ما نوسخش صوالحي. donc واش راح ندير؟ راح نجي للطاجين تاعي الحقيقي اللي هو طاجين الخوخ. البطاطا كيما شفتوني درت لها، راح نحشيها بكمية من ال viande hachée مقلية بالبصله. Donc واش راح ندير بيبيشاتي؟ راح نعاود نفس العملية، ولكن هذه المرة راح نحشيها بالكفتة. نتوما حشوها كيما بغيتو، ولكن انا مي طلبتو مني طاولة اقتصادية، راح نوريكم كيفاش تكامونفلو هادي في هادي وديروا الطبق. هنا بعد ما قليت الحبات تاوعي اللي راكم تشوفوا فيهم، زينتهم كيما راه هكا، ضفت معاهم morceau تاع كامونبير. نتوما كيما بغيتو، التزيين ليكم نتوما، يرجع لكم نتوما. طاجين الخوخ كيما شفتوني قليته وحطيته هنا، كانت باقيت لي واحد 5 minutes هكا للاذان. donc وجدته كيما هكا، وكانت المرقه تاعها هكا صوتي الله الله مجمره. donc التزيين كيما راكم تشوفوا تاع les croquettes تاع الروز، تزيين اختياري. انا بغيت نزينهم بشوية فرماج كيما هكا، ودرت لهم الزيتون ولعبت ب les couleurs تاع الزيتون. نتوما التزيين اختياري ليكم، كيما بغيتو بيبيشاتي نوعوا فيه. وانا زدت طرف تاع كامونبير حطيته فيه. كعلاه بيبيشاتي؟ تحت شعار ما نبدروش، هذه حاجة الاولى. حاجة ثانيه، الانسان يدي الافكار ونتبادلوا الافكار في بعضنا، يعني الفكرة هذه. وقلت لكم والله العلي العظيم ما يتحلبوا لها كاع. راح نفوتوا للطاوله تاعي كيفاش كانت. donc الطاولة تاعي هنا c'est bon، كنت حطيت صوالحي. راح نشارك معكم الشكل تاع الشوربه، ما تخافوش كي داير الشكل تاعها، كي جات محمرة، جات خفيفه، ما جاتش ثقيله. ها هو الطاجين تاعي كما راكم تشوفوا، وتامنوني كان يأذن وانا صور. هو يقول لي ça y est نبغي نفطر، وانا نقولها بغيت تفطر فطر انت، خليني انا صور بيبيشاتي. قلت لكم واحد التعب نتعبوه les youtubeuses على خاطركم نتوما، غير سكتوا خلوها لربي ça y est. donc دعموني بيبيشاتي بال j'aime، كترولي ال j'aime، كترولي ال j'aime، كترولي باش يوصل هكا الفيديو لاكثر عدد من المشاركين والاكثر عدد من المتابعين. donc راح نقول لكم نموت عليكم، وصحة قهوتكم، صحة شريبتكم. شوفوا انا تفطرت كملت وجيت ندير لكم المونتاج هكا باش نحط لكم فيديو تاعي اليوم ان شاء الله بكري. راح نقول لكم نموت عليكم بيبيشاتي، و gros bisous و bye bye. وتحت شعار ما نبدروش، والرزق على يد ربي سبحانه وتعالى. donc ما تخميش الطاولة تاعك تعمر تعمر، هادو الصوالح تاع ربي. donc على بالي وراني فاهمتكم وراني حاسنه عاونكم. واش ندير غدوه، واش ما نديرش غدوه، خليها على يد المولى تعالى، وراح تشوفي الطاولة تاعك تعمر خير ما انك تضربي لها حساب. هنايا شوفوا راح نوريكم كيفاش الشوربة كانت. واه هاني نوري فيكم الشوربة كيفاش كانت خفيفه، وكنت نصور لكم واش كنت نتفرج. راني نتبع هاد l'émission كيما هكا تاع caméra cachée، donc تعجبني بزاف. واليوم الحلقة جاتني شغل تاع المراة دمها حامي، انا تاني خاصني وحده يجيبو دمها حامي هكا باش تبرد لي قلبي في ديك الكلبة. المهم بيبيشاتي، هاني وريتكم الشكل تاعها تاع les croquettes تاع الروز، تجي معمره بالفرماج الله الله. ونقول لكم bye bye.